الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. صلى الله وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية مستدرا فيض البركات على ما ناله وأولاه. صلى الله وسلم عليه. وأثني بحمد موارده سائغة هنية ممتضيا من الشكر الجميل مضايا. صلى الله وسلم عليه. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجبال. صلى الله وسلم عليه. وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الظاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه. صلى الله وسلم عليه. وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خضد الخضأ وخضا. صلى الله وسلم عليه. وانشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا ناظما من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بحلا. صلى الله وسلم عليه. وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. حضر اللهم الربع الكريم بعرض شديد من صلاة اللهم صل وسلم وبارك.